كان يا مكان حتى كان الحماية خيط الكتان والزحاف ينقص الكيفان والطش يقول تسن تندرز وخيل جاية. هذا واحد السجد اللي كان سلطان ومخليه واحد البنت في واحد البلاد مع واحد الجنقة. جا لديك البلاد السعيدة ولد فيها سبعة الولاد، قال لهم غادي شي واحد فيكم يخرج باش ندلاه وقعد تحت مت يكون سلطان فيهم ما يبغي. خرج اللبل دار عقب قالوا هدا ولقاو سيدي محمد ولد السلطان. جاو بالطبل قال لهم لا ما ديروا لي حتى حاجة حتى نشوفو في الحق. الحق العدو فين وليدي تلحقتي فين تساريتي؟ قال لي تساريت البلاد الفلان الفلان كاع، تساريت البلاد الفلان الفلان كاع. قال لي دوزت صحي بقرك. داز الثاني قال لي فين لحقتي؟ قال لي لحقت انا البلاد الفلان الفلان كاع. قال لي سير تصحي غلمك. ثالث الكذا والمكلي حتى بقى صغير. قال ابويا انا غادي انا نخرج على الله نشوف. مشى لحق لديك الغابه تلقى ديك البنت، قال لي اختي ضيف الله. قالت لي الله يا هاد الولد اللي ما يتساهلش الغيار، هاج جابك لهنا هاد البلاد راعي الجنون. ودرك تخزن تما يا حتى تجي امي راه تتسمع عندها تتقول لك رانا عربيه. جات امها قالت لي امي، قالت لي نعم. قالت لي امي انت بغيت نطلبك واحد الطلبه اليوم، واحد الولد راه مخزون في هاد الشجر ما صافي يمشي. قالت لي سير جيبيه واخا يكون كيفاش ما بغى. جابتو قالت لي مرحبا بك وليدي، مرحبا بك اليوم عندك انت ولد السلطان الفلان الفلاني. قال لي عقيها مانتي انا ولدو. قالت لي وعلاش جيتي؟ قال لي قالينا اللي خرج وجاب لي الخبر اللي بغيت غادي يكون سلطان. قالت لي من اليوم وليدي تعقبي العدو غادي يكون سلطان، راه حتى شي حاجه ما بيه الا بيه الا يجي يتسارع لهاد البنت باش يعرفها فين هي كاينه. قال لها لا وانت جيت جيت بغيت نمشي لبلاد الساكته والمسكوته حتى نشوفها. قالت لي لا يا ولدي هذاك الميضع ما هو حكمنا ما تنبطو فيش. قال لي ما نتقلش نمشي وصافي. قالت لي كاينه واحد مرتبوك في هذيك البلاد وغادي تمشي وتحكي لعندها وتشوفي الا هي حكمت لك في هذاك الشيء غادي تدوزي. قالت لي يا بنت الميضع اللي لنا مشى خويا نمشي معاه. ركبوا على واحد العود مشاو. قالت لي ملي تلحقوا لهاديك البلاد غادي تخبطوا الارض وتحلوا الارض وتخزنوا فيه هاد العود وسيروا لعند مرتبوك ياك ما تشوف لكم هاد القضيه كيفاش. مشاو لحقوا لعند مرتبوه. قالت لي هذا راه خويا ولد السلطان. قالت لي اوليدي. قالت لي يا سير راك غادي تعقبي السلطان من اليوم، راه يبغاك من يجيب لي الخبر ديال هاد البنت ديالته. قال لي لا انا بغيت نشوف الساكته والمسكوته. قالت لي واخا الساكته والمسكوته راه ما تمشي الا انا داعينا وخسروا لك الحكم وتفعلي والتركيره على شي ما تدخلي ليا. قال لي قال ندخل ولا باس. مشاو دخلوا لعند السلطان دعا هو ومرتبوه داخل. قال لي خسر لي الهضره السلطان. قال لي شوف اسيدي لا عيادة هو الحكم، انا تنطلب ندخل لعند الساكته والمسكوته. قال لي الله يا ولدي الساكته والمسكوته ما تيدخل ليها حد، حتى اللي دخل ليها لا هي دوات ليه راه تيديها بلا صداق بلا ثمن، ما تيدوي ليه لا دوات معاش راه غادي يقطع ليك راسك. قال لي اللهم هذا الحق، اللهم يقطع راسي ولا هذا الحكم. قال لي واخا. دخلوه لعند الساكته والمسكوته داروا عليه العسه. دازت خطو للدفة لرتاج تاع الدفة وجات تخزن ما تلاش تتبان هكا هو تتبان ليه وهما ما تتبان ليهمش. قالت ليه سيدي محمد ولد السلطان؟ قال ليها نعم لا لا. قالت ليه هي ما يدوي ولا مدوي؟ قال ليها شنو نقول لها الدفة انا غريب وبراني وما جيت لهاد البلاد الا يقطع راسك. قالت ليه لا سيدي محمد غير بغيت نعاود لك واحد القصة. قال ليها دويتي لمولات البلاد ديال الدفة. قالت ليها سيدي انا جاية تنصيب واحد هذا هو كيف ليكم تنصيب واحد نصار عوض واحد العود دارو عروسة والبزاز كساها والفقير زرع فيها الروح شكون اللي غادي ياخدها.
قالت لي هدايا، قال لي هواياك غادي ياخذ هذاك اللي عوض الدار. نقزات ساكته والمسكوته، قالت لي لا يا سيدي محمد، علاش اش حل هذا درتي؟ قلت انا نمشي نعوض عود ونمشي نكسيه وغادي نشوف اش اللي هذاك اللي زرع فيها الروح هو اللي ياخذها. قالوا صافي كتبوا راه دوات. الصباح ناض قالوا السلطان، قال لي نعم، قال لي بنتك دوات. قال لهم واش هادشي تقولوا؟ قال لي دوات. قال لي لا لا ما سمعت بودي، ما عندي ما نطيقش. قال لي شوف سيدي محمد ولد السلطان، الناس هما قالوا لي دوات، ولكن انا عندي غادي نتصنت ودني. الى هكاياك دوات، الى صدق الى تامون، هكا ما دوات غادي نسمح لك في قطع الراس. قال لي واخا. حتى الغد تاني قال لي دوز تقعدي، ندير تانا الحساس ونجي انا نتصنت ودني. جا قعد الحساس وقعد مع السلطان، داز تاني خطو للحسكر. قالت لي سيدي محمد رد السلطان؟ قال لي نعم. قالت لي ندوي خويا ولا ندوي؟ قال لي لا الحسكه، واش انا بغريب وبراني وجيت لهاد البلاد يلاه يتقطع راسي وغادي نهضر ندوي انت لي مولات البلاد. قالت لي جيت تنلقى واحد جوج الناس دحسوا، واحد جرح واحد طيحو وجا التالت وهو قتلو. قال لي ودروك شكون لي تسهم بديك الروح؟ قال لي تسهم بي داك اللي طيحو. يا نقصت ساكتة والمسكوتة. قالت لي لا لا سيدي محمد رد السلطان، ماشي هذا حق تقولي، غادي يقتلو، غادي يتلازم به داك اللي كملو وما هذا قتلو ضربو، غادي ربي يزرع فيه الروح ولا يداوي في الغيب ولا هذاك اللي قتلو بخطرة اللي غادي يتلازم بالروح. قال لي السلطان دوات. صباح صباح الحال. قال ليه الوزير؟ قال لي نعم. قال ليه دوات بنتي ومشات؟ قال لي لا غادي نديرو ليه واحد القيبات اخر. قال لي ما هو؟ قال لي غادي نقولو ليها نحطو ليها واحد الخدشه تاع العدس، وحده تاع الحلبه، وحده تاع الحمص، وحده تاع القمح، وحب الرشاد، وكلشي نديروه. وغادي نقولو ليه الا هو صبح كلشي في الخناشي كل حبه دايزه المضحى، الا صدق لا تامون هو ما صبحو شيط غادي نسمحو ليك في قطاع الراس. قال لي واخا تا هداك حي. حطوا لي دوك الخناشي. قالوا لي سيدي محمد لا هو صبح هادشي منقي، الا صدق لا تامون هو ما صبح شيط غادي نسمحو ليك في قطاع الروس. قال لي واخا. جات مرطبوه امرت على فين ما كانش جن جابته الاخر، ما تلاسكتش الحبه يهزها. خيطوا الخناشي قالت لي رقد فوقهم. الصباح جا وصابوه راقد فوق الخناشي. قال لي الوزير؟ قال لي نعم. قال لي داها. قال لي واخا غادي نديرو لي قبال اخر تاني. ايما هو؟ قال لي غادي نديروها في واحد البغله ونخرجو سبعة البغلات ونقولو لي الا عرفتيها جرها من هاد البغلات. قال لي واخا. دارو دوك البغلات شرجوهم، دارها في صندوق، دارو الصنادق. قال لي يا سيدي محمد هاتا البغلات اللي عرفتي فيهم فيها ساكتة ومسكوتة جرها. دازت البغلة الاولى، دازت التانية، دازت خطو ومرطبو، جرو البغلة فاش كاينة. مسكر السلطان عي قال لي يا سيدي محمد عارك، راه العار بقى بين يديك. زاد لعند مرطبو هو وخطو، خطو غادية طايرة، هو غادي هو والساكتة والمسكوتة. حتى مشاو لعند مرطبو ضيافة من البيت الكبار، مشاو لعندوه. زاد بحال إلا خلاهم في ولاد حمدان ولا ولاد عياد وسبقهم هما لهنا، ناضو الناس سيدي محمد جاي. سيدي قال لهم بوز قاو ما ديرو حتى شي حاجة حتى نشوفوه. لحق لعندو، أوليدي فين لحقتي؟ قال لي أبا لحقت البلاد الساكتة والمسكوتة. الله يا وليدي. قال لي هداكشي على صفتك تما ترب وسبل في وحدة أختك راه تما. قال لي هانا جد أختي وجد الساكتة والمسكوتة وجينا. قال لي بخير وعلى خير. قال لي ها راه جيبو لسيدي محمد سبع قيان تاع الساكتة والمسكوتة وسبع قيان تاع خطو وسبع قيان تاع الراسيت باش يكون سلطان. وشات خرجتي مع الواد الواد وبقيت مع ولاد الجواد. والله صلى عليك سيدي يا رسول الله.